الآن غادي نشوفو لو بروسيسوس ديال إدلاء أعضاء اللجان بالآراء ديالهم من خلال المنصة، واللي هو ان بروسيسوس اللي فيه 3 ديال المراحل الأساسية. مي قبل ما نطرقو لهاد المراحل اون ديتاي غادي نحاولو نشوفو كيفية الولوج إلى المنصة ونشرحو لي منيو و لي زانفورماسيون اللي كاينين في الصفحة الأولية ديال المنصة ديالنا. Alors pour se connecter للمنصة كنجيو لو نافيغاتور ديالنا وفي هاد لو شون URL كندخلو لو لين ديال روخاس واللي هو www.rokhas.ma. Ici كندخلو لهاد لاباج وهنا في espace privé se connecter كندخلو لاباج ديال لا كونيكسيون اللي كندخلو فيها لو نون دوتيليزاتور ديالنا كيف ما توصلنا به و لو مود باس ديالنا. دونك كليكون سور se connecter كندخلو للصفحه الاوليه وهنا في الراس ديال هاد الانترفاس كنلاحظوا بلي عندنا مجموعه ديال لي منيو. بالنسبه لو منيو بروغرام كوميسيون فكنستعملوه باش نطلعوا على لي زوردر دو جور والملفات المتضمنه فيها. اما بالنسبه لو منيو افي ممبر فكيستعملوه اعضاء اللجان من اجل الادلاء بالاراء ديالهم. اما لو منيو ريشيرش دوسي فهو بمثابه ارشيف ديال المنصه اللي كيشمل جميع الملفات اللي مرات من المنصه. ولو منيو اي بارافور كنستعملوه باش نوقعوا على الوثائق النهائيه. في هاد لو كوتي اللي على اليمين كنلاحظوا بلي عندنا 3 ديال لي زيكون. هاد ليكون الاولى اللي هي على شكل جرس هي ليكون نوتيفيكاسيون اللي عندها نفس الدور كهاد لو بلوك نوتيفيكاسيون هنا اللي غنشوفوه باغ لا سويت. اما هاد ليكون الثانيه فمن خلالها كنقدروا نمشيو لمنصات اخرى بحال المنصه الاقتصاديه اللي فيها لي زوتوريزاسيون ايكونوميك، اولا المنصه ديال جيو بورتاي اللي فيها لو جيو بورتاي ناسيونال، اولا المنصه ديال اوبن داتا اللي كتشمل مجموع الاحصائيات المتعلقه بالملفات. بالنسبه لهاد ليكون الاخيره فهي لو بروفيل ديالنا واللي فاش كندخلوا ليها كنلقاو هاد لو بوتي ميساج داكوي مع لو نون دوتيليزاتور ديالنا ومن خلالها نقدروا نبدلوا لو مود باس ديالنا نديكونيكتاو من المنصه اولا نستعملوا هاد لو بوطون فيدي كاش اللي كيمكننا من اننا نفرغوا لا ميموار ديال لا بلاتفورم وبالتالي كيولي الاستعمال ديالها اسرع واسهل. بالنسبه لهاد لو بلوك نوتيفيكاسيون قلنا هو اللي كنتوصلوا فيه بجميع لي نوتيفيكاسيون ديالنا. في هاد لو كونط باغ اكزومبل عندنا اوكين نوتيفيكاسيون مي غنشوفوا في ان اوتر كونط. باغ اكزومبل هنايا لي نوتيفيكاسيون كيوصلونا اشاك فوا كو شي دوسي اللي حنا مكلفين به كيدوز من اون سيغتين ايتاب اولا الى ان اوتر يوتيليزاتور خلى لينا ان ميساج اولا اون ريمارك. والان غادي نمروا لي طابلو دو بور الخاصين بنا كمومبر دو كوميسيون. واول واحد هو هذا ديال بروغرام كوميسيون اللي نقدروا ايضا ندخلوا ليه من لو منيو بروغرام كوميسيون. في هذا لو داشبورد كيكون عندنا مجموع لي زوردر دو جور ونقدروا نختاروا لي زوردر دو جور اللي بغينا باستعمال لا دات ديالهم. بحال مثلا هنا اختارينا جميع لي زوردر دو جور اللي كاينين بين لو 1 و لو 30 نوفمبر اولا باستعمال هاد لو فلتر. وهنا كنقدروا نختاروا سوا بلو نيميرو اولا لا ريفيرونس ديال لا كوميسيون سوا بلو نور ديال لو غيشي اولا لو ستاتيو ديال لا كوميسيون. وبهاد لو تشيك بوكس هنا فاحنا كنختاروا اننا نظهروا لي كوميسيون ارشيفي اولا اون لي ماسك. هنايا بالنسبه لشاك اوردر دو جور فكيكون عندنا التاريخ ديالو لو نون ديال لا كوميسيون لا كاتيجوري ديال لي بروجي واش بتي بروجي ولا غران بروجي وايضا العدد ديال لي دوسيي بروغرامي في هاد لا كوميسيون والعدد ديال لي دوسيي لي تريتي من اصل لي دوسيي بروغرامي. بحال مثلا هنا عندنا 4 ديال لي دوسيي اون تيتي بروغرامي اي ب4 بهم اون تيتي تريتي. باغ كونطخ هنايا عندنا 3 ديال لي دوسيي اون تيتي بروغرامي اي ان دوسيي واحد هو اللي ا ايتي تريتي. هنايا اوسي في هذا الجانب الايمن فكيظهروا عندنا جوج ديال لي بوطون. لو بروميير بوطون هو اديتي اوردر دو جور واللي كنقدروا من خلاله اننا نطبعوا مجموع الملفات اللي كاينين في هاد لا كوميسيون. والثاني هو افيشي لي دوسيي بروغرامي واللي من خلاله كنشوفوا لي دوسيي لي بروغرامي في هاد لا كوميسيون. هنايا كندخلوا لهاد الانترفاس اللي كيبانوا عندنا فيها جميع الملفات اللي كاينين في هاد لا كوميسيون واللي كنقدروا ايضا نختاروا منهم سوا اون يوتيليزون دي مو كلي اولا بهاد لو فلتر. وهنايا سوا كندخلوا لا ريفيرونس ديال لو دوسيي لا ريفيرونس فونسيير اولا لو نون ديال لو ميتر دوفراج. هنايا جميع الملفات كيظهروا عندنا بهذا الشكل. في هذا الجانب كيكون عندنا لو ستاتيو ديال الملف. هنايا مثلا عندنا فافورابل بالاخضر ديفافورابل بالاحمر اولا يقدر يكون عندنا ان نوفو باللون الازرق. هنا ايضا كتكون عندنا لا ريفيرونس اونتيير ديال لو دوسيي ديالنا سا دات دو سوميسيون يعني لا دات اللي حطوا فيها الاركيتكت في لا بلاتفورم لو نون ديال لو ميتر دوفراج اولا صاحب المشروع لو نون ديال لو ميتر دوفر اولا الاركيتكت لا ريفيرونس فونسيير لو نون ديال لا كومون. وهنايا كيكون عندنا الوقت ديال لو باساج ديال هاد لو دوسيي وايضا الترتيب ديالو في هاد لا كوميسيون. وهنا كتكون عندنا لا كونسيستانس ديال هاد لو بروجي. بحال مثلا هنا عندنا ان بتي بروجي
واللي هي لا كاتيجوري ديال هاد لو بروجي. كتكون عندنا ايضا لو تيب ديال لو بروجي و سا كونسيستانس كيف ما دخلها المهندس المعماري. هنايا كيكونوا عندنا مجموع المعلومات اولا مجموع العمليات اللي نقدروا نديروا على هذا لو دوسيي، ومن بيناتهم كونسلتي دوسيي باش نشوفوا لو فون ديال لو دوسيي، rejoindre la visioconférence si le secrétaire de commission a initié une visioconférence، وهنا le PV commission pour imprimer PV ديال هاد لا commission. وبالنسبه لهاد لو بوطون اللي كيكون عندنا الفوق، فاما كيكون عندنا كونسلتي افي الا كان ديجا عندنا ان افي، اولا كيكون عندنا لو بوطون ايميتر افي اللي كنستعملوه باش ندخلو لاول مرحله من مراحل الادلاء بالراي ديالنا. الان غادي ندوزو لو دوزيام داشبورد الخاص بلي مونبر دو كوميسيون، اللي هو هاد لو داشبورد ديال لي زافي، واللي كيمكنني انا كعضو لجنه من انني نطلع على جميع الاراء اللي تم الادلاء بها اولا اللي كتنتمي لنفس لونتيتي ديالي. فمثلا هاد لوتيليزاتور اللي كينتمي لا كومون ديال بني ملال يقدر يطلع على جميع الاراء اللي تابعه لا كومون دو بني ملال. فهاد الانترفاس فهاد لا بار دو ريشيرش نقدر نقوم بالبحث على ان سيغتان افي، وهنا سوا اون يوتيليزون دي مو كلي اولا ايضا باستعمال هاد لو فيلتر هنايا. وهنا سوا كنستعملوا لا ريفيرونس ديال لافي، لو ستاتيو ديال لافي، لا ديسيزيون اللي كانت في هذا الراي سوا فافورابل ديفافورابل اولا نون كونسيرني، لو نيميرو ديال الدوسيي، لا دات كوميسيون. ايضا نقدروا نبحثوا على لي زافي من خلال لا كاتيجوري ديال لي بروجي، واش ان غران بروجي ولا ان بتي بروجي. وسي نقدروا نحددوا لا كوميسيون اللي بغينا نشوفوا لي زافي ديالها اولا لو ممبر اللي بغينا نشوفوا الاراء ديالو. اما بالنسبه لي زافي فكيبانوا عندنا بهذا الشكل. في كل افي كيكون عندنا الاسم ديال لونتيتي اللي كينتمي ليها، الاسم ديال لا بيرسون اللي حطات هاد لافي، كتكون عندنا ايضا اون ليست ديال لي ريمارك و لا دات ديال لا دات اللي تم الادلاء بها بهذا الراي. هنايا في هذا المكان الوسط كيكون عندنا لا ريفيرونس اونتيير ديال لو دوسيي، وبهاد لي كوليفزين كنقدروا نطلعوا على لو فون ديال لو دوسيي. كتكون عندنا لا ديسيزيون المرافقه لهذا الراي، وهنايا كيكون انديكي واش لافي ا ايتي سينيي و لا دات اللي لافي تي سينيا فيها. وهنا باغ اكزومبل ملي كتكون عندنا ان افي اللي مازال ما تمش التوقيع ديالو فكيبقى عندنا كوم برويان. هنايا في هذا الجانب اللي على اليمين فكيكون عندنا جميع لي زوبيراسيون اللي نقدروا نديروا على هاد لافي، ومنهم كونسلتي افي اللي كتمكننا من اننا نشوفوا هاد الراي، كونتاكتي ممبر اللي كيمكننا من اننا نخليو ان ميساج اولا اون ريمارك للشخص اللي قام بالادلاء بهذا الراي، ليستوريك ديال لي كوميسيون اللي كتمكننا من اننا نشوفوا ليستوريك ديال لافي، و تيليشارجي افي اللي كتمكننا من اننا نتيليشارجيو هاد لافي سو فورما بي دي اف. كنلاحظوا هنايا باللي الا كان لافي تم تغيير ديالو من بعد الادلاء ديالو باردون، فكيطلع عندنا هنايا موديفيي. وهنايا كيكونوا عندنا اوتر اكسيون كتكون عندنا فيهم موديفيكاسيون افي، وهنايا في حالات اذا كانت لا كوميسيون باقيه مفتوحه. فهاد الحاله هي الحاله الوحيده اللي كنقدروا نموديفيو فيها لافي ديالنا مازال. الان بعد ما شفنا مختلف لي داشبورد الخاصين بنا كمومبر دو كوميسيون، فغادي نرجعوا لهاد لي منيو اللي كانوا عندنا في الراس ديال الانترفاس ونحاولوا نشوفوا لي منيو الاهم بالنسبه لينا والمعلومات المتضمنه فيهم ونشرحوها بالتفصيل. هنا غادي ناخذوا ليكزامبل ديال لو منيو افي ممبر اللي قلنا كيمكننا من اننا نقوموا بالادلاء ديال الراي ديالنا. En cliquant sur avis membre كيطلعوا لنا une liste ديال جميع les autorisations urbanistiques. وهنا en cliquant sur chaque autorisation فكيكونوا عندنا جوج ديال لي بوطون. هنا خدينا l'exemple ديال permis de construire mais c'est la même chose pour les permis d'habiter, la réception etc. بالنسبه لهاد لو بوطون اللي هو ريشيرش افي فهو لو بوطون اللي كيدينا لو داشبورد ديال لي زافي اللي شفنا. اما بالنسبه لو بوطون انستركسيون دوسيي فان كليكون دوسو كيطلعوا لنا ثلاثه ديال المراحل واللي هما المراحل اللي لابد من ندوزو منهم في عمليه الادلاء بالراي ديالنا، واللي نقدروا ايضا نعتبروهم لو سيكل دو في ديال لافي في لا بلاتفورم ديالنا، وهما لا سيزي دافي، لا فاليداسيون ديال لافي و لي ساين ديال لافي. En cliquant sur saisie avis فكندخلوا لهاد الانترفاس واللي كيكون فيها مجموع لي زافي اللي واصلين لهاد المرحله ديال سيزي افي. وهنا في هذا الجانب الايمن فكيبانوا عندنا مجموعه ديال العلامات بالوان مختلفه،
و هاد العلامات هما نفسهم اللي كيكونوا بالنسبه لي دوسي. ملي كتكون عندنا علامه حمراء فهي كتعني باللي هاد لافي اي فيرويي بور ان اوتر يوتيليزاتور، وبالتالي فهنالك شي شخص اخر اللي داخل لهاد لافي وكيدير فيه ان تريتمون، وبالتالي حنا ما نقدروش ندخلوا ليه وما نقدروش نديروا عليه ان تريتمون. بينما فاش كتكون عندنا هاد لا كولور جون فهي كتعني باللي هاد لافي اي فيرويي بور موا، وبالتالي ففايت لي دخلت لهاد لافي وبديت فيه ان تريتمون و جو بو توجور ريبروندر لا مان ونكمل لو تريتمون ديالي عليه. واخيرا فاش كتكون عندنا هاد لا كولور فيرت فهي كتعني باللي هاد لافي ني افيكتي ا بيرسون، وبالتالي نقدر ندخل ليه وندير فيه دي تريتمون. اما بالنسبه لهذا المكان اللي عندنا الفوق فمن خلاله نقدروا نديروا دي ريشيرش على هاد لي زافي، سوا اون اوتيليزون دي مو كلي اولا بهاد ليكون ديال الفلتر. وهنايا سوا كنختاروا لي فلتر ديالنا كيكونوا سوا ريفيرونس افي، soit le numéro du dossier, soit le nom du membre, soit le représentant, la date de commission, la décision de l'avis, ou favorable, défavorable, non concerné, le statut de l'avis ou la catégorie de le projet li tabali l'avis. هنايا شفنا pour saisie avis, mais c'est la même chose pour validation avis. هنا كيكونوا عندنا جميع الآراء اللي واصلين ليتاب ديال لا فاليداسيون، وبالنسبه للإيساين فهنا كيكونوا عندنا جميع الآراء اللي دازوا من المرحله ديال لا سيزي والمرحله ديال لا فاليداسيون، وما بقى ليهم الا المرحله ديال التوقيع. الان غادي نمروا ليكزارسيس ديال عمليات ادلاء بالراي ديالنا، واللي هو ان بروسيسوس اللي فيه 3 ديال المراحل، واللي غادي نطرقوا لكل وحده فيهم على حده ونحاولوا نشرحوها بالتفصيل. بالنسبه لا بروميير ايتاب واللي هي سيزي افي فكنقدروا ندخلوا ليها سوا من لو منيو افي ممبر سيزي افي، او لا tout simplement من لو داشبورد ديال بروغرام كوميسيون كنختاروا لا كوميسيون كونسيرني و اون افيش لي دوسي بروغرامي في هاد لا كوميسيون. وهنايا كنختاروا لو dossier اللي بغينا نخليو فيه نوتر افي و اون كليك سور لو بوطون ايميتر افي، وهنا كندخلوا للانترفاس ديال لا سيزي ديال لافي. الان في هاد الانترفاس ديال لا سيزي فكيكونوا عندنا جوج ديال لي منيو اساسيين اللي هما لونتيت و l'instruction dossier. mais قبل ما نشوفوا لي كومبوزون ديال شاك منيو غنشوفوا هاد المعلومات اللي عندنا في هاد لاباغ الفوق. هنايا باستعمال هاد ليكون كنقدروا نماسكيو هادوك لي منيو اولا نظهروهم. هنايا كيكون عندنا لو نيميرو ديال لافي ديالنا، بهاد لو بوطون فاليدي اون بو فاليدي هاد ليتاب اللي هي لا سيزي دافي، وبالتالي كندوزو ليتاب ديال لا فاليداسيون دافي. بهاد لو بوطون اللي هو ليبيري اون ليبر كاع لي زوبيراسيون اللي درنا في هاد لافي، وبالتالي الا دخلنا لهاد الانترفاس اللي كيكونوا فيها مجموع لي زافي فغادي يبان لينا لافي ديالنا باللون الاخضر، يعني انه اني افيكتي ا بيرسون. بالنسبه لهاد ليكون فهي كنستعملوها بور سوفغاردي او لا انريجستري لي زوبيراسيون اللي درنا في هاد لافي. هاد ليكون ديال لي زانوتاسيون كنستعملوها باش نزيدو دي زانوتاسيون اولا دي ريمارك مع لافي ديالنا. وهاد ليكون اللي هي فيرمي الا ضغطنا عليها فاحنا كنسدو لافي ديالنا سون لو ليبيري، وبالتالي ملي كنجيو لهاد الانترفاس فكيبان لينا لافي ديالنا بلا كولور جون، يعني انه il est verrouillé pour nous. واخيرا هاد ليكون فهي كتبين لينا من خلالها نقدروا نماسكيو هاد لي زيتاب اللي كيكونوا الفوق اولا نماسكيو لونتيت، وايضا نقدروا نختاروا اننا نغيروا في لافي ديالنا اون اوتيليزون هاد لو بوطون موديفي افي. الان غادي نشوفوا المضمون ديال هاد لي دو منيو اللي عندنا هنا. بالنسبه لو منيو اون تيت فكيكونوا عندنا فيه جوج مراحل الاولى من عمليات الادلاء بالاراء ديالنا، واللي هما المرحله ديال سيزي افي والمرحله ديال فاليداسيون افي افيك اون انديكاسيون اننا في المرحله ديال سيزي افي. هنا لتحت فكتكون عندنا لا ريفيرونس اونتيير ديال لو دوسيي مع الامكانيه ديال اننا نطلعوا عليه اون كليكون سور هاد لو بوطون هنايا. ايضا كتكون عندنا لا كوميسيون اللي كينتمي لها هاد لو دوسيي، وكتكون عندنا الامكانيه اننا نطلعوا عليها ايضا بهذا لو بوطون هنا. اما هنا فكيكونوا عندنا دي انفورماسيون خاصين بلافي، وهنا كيكون عندنا لو نيميرو ديال لافي كيف ما مكتوب عندنا هنايا، وكتكون عندنا لا كومون اللي كينتمي لها هاد لافي ولا بيرسون كي ريبريزونط هاد لافي. بالنسبه لهاد لا بارتي فكتكون عندنا فيها القرار ديالنا او لا ديسيجن، وهنا طونك مازال ما درنا حتى ديسيجن فعندنا هنا اوكان افي. بينما هاد ليكون اللي سو فورم دو مارتو هنايا فكنقدروا ندخلوا بها لو ريفيرونسيال جوديسيير ديال لا بلاتفورم ديالنا. اما بالنسبه لو بلوك انستركسيون دوسي ففيه مجموعه ديال لي فونيتر اللي من بينها اولا اللي هي
افي ممبر واللي من خلالها كنقدروا ندخلوا لافي ديالنا و لا ديسيزيون ديالنا. و كيكون عندنا لا فونيتر ديال كونسلتي فون دوسيي واللي كنقدروا من خلالها نشوفوا مجموع الوثائق اللي كاينه في هذا الملف. rejoindre فيديو هنايا باش ندخلوا une visio commission si le secrétaire ديال la commission a initié une visioconférence. هنايا c'est pour projeter le projet ديالنا على le géoportail. وهنايا باش كنقدروا نشوفوا les projets او الملفات اللي liés للملف ديالنا. انا غادي نشوفوا لا فونيتر ديال كونسلتي فون دوسيي. كيف ما قلنا هنا كيبانوا عندنا مجموع الوثائق المتعلقه بهذا لو دوسيي، سواء كانت دي زوتوريزاسيون، دي دوموند، دي بلان، دي جو دو بلان ايتترا. وهنايا جميع الوثائق فكيبانوا عندنا في هذا ليديتور دو تكست، واللي كيمكننا من اننا نقوموا بمجموعه من العمليات على هذه الوثيقه. في هاد لابارتي كيكون عندنا الاسم ديال الوثيقه، ومن خلال هاد لو بوتيتي هنايا كنقدروا ندخلوا نشوفوا لي بروبريتي ديال هاد لو فيشي. اما بالنسبه لهاد ليكون فهي كتمكننا من اننا نشوفوا لي كومونتير او لي زانوتاسيون اللي كاينين في لو دوكيومون ديالنا. كما كتمكننا من اننا نشوفوا لي ميزور اللي كاينين فيه. ايضا كنقدروا نطلعوا على لا سيناتور الا كانت اون سيناتور في هذه الوثيقه. وبالنسبه لهذا لو بوطون فهو كيمكننا من اننا نقارنوا لي فيرسيون ديال هذا لو دوكيومون. كوم سا الى لاركيتكت دار دي موديفيكاسيون على لو دوكيومون، فكنقدروا نشوفوا لا فيرسيون انيسيال و لي موديفيكاسيون اللي داروا في لا فيرسيون الثانيه. هنايا كتكون عندنا لا ديمونسيون او ليشيل اللي حددنا لهاد لو دوكيومون. اما هنايا فكنقدروا نشوفوا لو دوكيومون ديالنا اون بلان ايكران، وبهاد لو بوطون كنقدروا نتيليشارجيو لو دوكيومون ديالنا. ايسي كنقدروا نختاروا لا طاي ديال لو دوكيومون اللي بغينا، وهنايا ايضا كنقدروا نزيدوا في لا طاي ديال لو دوكيومون اولا نقصوا منها. بينما هنايا فكيبانوا لينا عدد ديال الصفحات اللي كاينين في لو دوكيومون، وهاد الاسهم كيمكنونا من اننا ننتقلوا بين هاد الصفحات. وهاد لو بوطون فهو كيمكننا من اننا نختاروا لورينتاسيون ديال لو دوكيومون اللي بغينا. بينما هنا هاد لو بوطون فهو باش نزيدوا دي ديسان اولا دي ريمارك اولا دي كومونتير على هاد لو دوكيومون. وهاد لو بوطون فهو كيمكننا من اننا نقوموا بقياسات في هاد لو دوكيومون. وهاد القياسات كتكون سواء قياس الزوايا بهاد لو بوطون اولا قياس المساحات بهاد لو بوطون، اولا هذا كنستعملوه من اجل قياس المسافات. وهنايا كيكون عندنا لو بوطون اللي هو كاليبري ميزور، وكنستعملوه باش نختاروا لاشيل اللي بغينا يمشيو عليها جميع هاد القياسات ديالنا. وهنا pour calibrer la mesure on clique sur هاد لو دوكيومون، وهنايا on choisit la dimension ديال لا باج، غالبا كتكون A0 par défaut. وهنايا on choisit l'ancrage ديال لي بوين ديالنا اولا الحجم ديالهم. وهنا كنختاروا اننا نبينوا الاسماء فوق هاد لي بوين ديالنا. بعد ما كنديروا هاد الاختيارات كنسدوا هاد لا فونيتر، وهنايا كنختاروا اون كوتاسيون اولا واجهه من لو دوكيومون ديالنا. هنايا نزيدوا شويه في لا طاي ديال لو دوكيومون، و كنحطوا النقطه الاولى ديالنا في هاد الجانب وكنجروه حتى الجانب الاخر ديال لا كوتاسيون. هنا اون كليك دو كليك. هنايا كطلع لنا واحد لا فونيتر فين كنقدروا ندخلوا لا ميزور. وهنا كنشوفوا لا ميزور اللي عندنا هنايا اللي هي 23-17 وكندخلوها في هاد لا كاز. اون كليكون سور فاليدي فهنا كطلع لنا لاشيل اللي ديال هاد لو دوكيومون اللي غادي يمشيو عليها جميع القياسات الاخرين اللي كاينين فيه. والان فغادي ندخلوا لا فونيتر افي ممبر باش نختاروا القرار ديالنا. ومن هاد لو بلوك فكنختاروا لا ديسيزيون ديالنا اللي سواء كتكون فافورابل ديفافورابل او نون كونسيرني. هنايا كندخلوا لافي ديالنا اولا لي ريمارك ديالنا. par exemple هنا نكتبوا sans objection. وهنا on peut éditer le texte soit en changeant la police ديالو اولا en le mettant en gras اولا italique، ولا نقدروا نزيدوا عليه des numéros etc. وهنايا في هاد لو كوتي فكتكون عندنا ليستوريك ديال لي زافي ديالنا، مي فيو كو هادي لا بروميير سيزي ديال هاد لافي فما عندناش اون هيستوريك. وهنا اون كليك سور فاليدي اللي عندها نفس الدور كو هاد فاليدي اللي عندنا هنايا.
والان فاحنا كنكونوا فاليدينا ليتاب ديال سيزي افي وكندخلوا ليتاب ديال فاليداسيون افي. اما بالنسبه للقرار ديالنا اللي اختاريناه في ليتاب ديال لا سيزي فهو ما كيكونش قرار نهائي، بل كيحتاج اون دوزيام فاليداسيون في هاد ليتاب ديال فاليداسيون افي. وهنايا من خلال افي بريون فكنقدروا نشوفوا لو بروميير افي ديالنا اللي دخلنا في ليتاب ديال سيزي. الوغ هنا كنختاروا لا ديسيجن اون دوزيام فوا favorable et on clique sur valider pour revalider cette décision. بعد ما كنمروا من المراحل ديال لا سيزي ديال لافي ديالنا ولا فاليداسيون ديال هاد لافي فما كيبقى لينا الا اننا نوقعوا على الراي ديالنا. وهنا كندخلوا لهاد الانترفاس اللي فيها جوج ديال لي فونيتر، لا فونيتر افي ممبر اللي كتمكننا من اننا نطلعوا من جديد على الراي ديالنا وعلى ليستوريك ديال الاراء ديالنا، ولا فونيتر بي في كوميسيون اللي من خلالها كيظهروا لنا الوثائق اولا الوثيقه اللي خاصنا نوقعوا عليها. بالنسبه لينا حنا كعضو لجنه فكتكون عندنا وثيقه واحده للتوقيع وهي الوثيقه ديال لافي ديالنا، بينما الاعضاء ديال لي زاجونس اوربان فكيكونوا عندهم جوج وثائق للتوقيع، الوثيقه ديال الراي والوثيقه اللي هي لو بلان ديال الاركيتكت. هنا باش نقوموا بعمليه التوقيع فخاص يكون عندنا لا كلي سيناتور ديالنا برونشي في لو بي سي ديالنا و لوتي كراز اي ساين اكتيفي. وهنا كنضغطوا على لو بوطون سيني وهنايا كندخلوا لو كود بين ديالنا. في هاد لاباغ اللي الفوق كيكون عندنا لو شارجمون او التحميل ديال لا سيناتور ديالنا، وملي كتم هاد لا سيناتور فكتبان عندنا هاد لاباغ باللون الاخضر. وهنا في لو دوكيومون كنقدروا نشوفوا لا سيناتور ديالنا. هنا في هاد الجانب كيبان لينا بلي لو دوكيومون اي سينيي. وهنايا ما خاصناش ننساو لا ديسيجن ديالنا على لا سيناتور فاليدي ou on clique une deuxième fois à la valider. وهنايا كيظهر لنا le document signé. Pour valider هاد la phase وبالتالي valider le processus ديال الادلاء بالرأي ديالنا فلا بد اننا نضغطوا على هاد الزر هنا valider. اوكي. وهنا كيظهر عندنا لافي ديالنا بعد ما داز من المراحل الثلاثه ديال الادلاء به. والان كيف ما سبق لينا وشرنا فطونك لا بروغراماسيون اولا لا كوميسيون ديالنا باقيه مفتوحه فنقدروا دائما ندخلوا لو دوسيي ديالنا ونغيروا فيه لافي ديالنا. هادشي اون كليكون سور لو بوطون اوتر اكسيون موديفيكاسيون افي بروسيدي. اوكي. وهنا فكيكون مطلوب منا اننا ندوزو من المراحل الثلاث اللي هما سيزي فاليداسيون اي سيناتور ديال لافي باش هاد التغيير ديالنا يتم بنجاح.